سفارت خانہ پاکستان کی جانب سے سعودی عرب کے قومی دن کے حوالے سے سفارتی افسران نے عربی زبان میں یوم الوطنی کی مبارکباد کا پیغام جاری کرتے ہوئے مملکت کی ترقی اور خوشحالی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ نيابة عن باكستان حكومة وشعبا أهني قيادة المملكة العربية السعودية الموقرة وحكومتها وشعبها بمناسبة اليوم الوطني 94 المامون. العلاقات السعودية الباكستانية متجذرة في الدين المشترك والقيم الثقافية والروابط التاريخية. شعبينا وتقاليدنا وقواسمنا المشتركة هي ما تتفرد به علاقاتنا. ما الذي يميز هذه العلاقات؟ فلنسأل المسؤولين. الأخوة، التاريخ المشترك، الابتكار، الارتباطات الاقتصادية، مليوني وافد، العمق، الشراكة الاستراتيجية. إننا في سفارة باكستان نلتزم بمواصلة تعزيز هذه الشراكة أكثر والبحث عن سبل جديدة للتعاون والعمل على رؤيتنا المشتركة للتقدم والازدهار.